أيام تدور الأرض خالص، واللي يبوح بالأسرار هو بنادر. العشق ما هو باليد ولا نية تنعقد، والصبر للقلوب مفاتيح. سكع وجعها يا بنيتي. كنا شفت زهر المسن رود. وين رحت؟ لا تخليني يا رود. العرب تعارف، وين انتم يا نجوى؟ اخوك رعود بن ضاري. ضاري جيتنا بحق عرب، لا تخلوا حق دم. دم واحد من ربعي بكل عرب مشاري. انا عارف يا جده ان بيننا وبين الضاري عداوه كبيره، وصار لها مده طويله وما انتهت. وش السبب يا جده؟ اللي بيننا وبين الضاري صار له سنين، وللحين الكل سان السيف والغارة. من يسمع هالهرج ويحطه في قلب الشيخ ما بي غير رعود والمسك. من تاخذ رعود مني أشوفها بثوب الشفن ولا بثوب العرس. رعود عشقه يفضحه، للحين سيطة ماهي القلب. يا شمس بالله لا تغيبي، لا يطيف المزن هل لجل عاشق، خليني ارتقب وليفي. الموت جاي، الحزن من يلمه بعد اليوم، يا المطر فتش الصدر وصك الباب بوجه العشق. ما صرت هالعمرك، هذا دم قديم ثوب جديد والثار نار. لأنه اللي يدخل ديرت الشيخ مشاري وهو مثل اللي يطلع ديرت الشيخ ضاري. قديم الشر وينك؟ علمني. هذا ما هو كهوجي، هذا جاسر ولد مشاري أخو الصقر. عود عبصاد الحق ما يخالف العهد وما يضرب الوجه. كريمك ولد شيخ، أنا الصقر ولد مشاري. عود أنا صيتة بنت متعب، عندي شهادة أريد أقولها قدام الرجال. على كلمة الحب ترفع السيف على رقبة الدلي. هنا برقبتكم اثنين، مو هو دفك دم ولدك هو بعد أختك المثل، زوجتي على ست الله ورسوله. الجاز يوم تحط احتاطها ترسل مرسال. الجاز يتحرك عرب بحالها. الحرب بدأت بقصة عشق وانتهت بقصة رعود والمسك. طالت الحرب العربية وما انتهت للحين.